كنت في فرنسا وكنت مديكلاري بال passeport، مديكلاري l'URSSAF، وكنت خدام وصارت لي accident travail، ومن بعد روحت للجزائر، ومن بعد كانوا يتمسخروا بيا la sécurité sociale على جال l'accident travail. من بعد كي لحقت هنايا عاودت بعثت ل prud'hommes، prud'hommes حولت لي ال dossier تاعي ل pôle social، ومن بعد درت demande جيري. الله يجازيك. نعم. اسمعني، ما تسمعني ولا نقطع لك كلامك. بالحسن انت مشيت على ليون اللي صرا لك un problème؟ لا لا، مانيش تاع ليون، انا اول خطره نطلع معاك. d'accord، حسبتك قلت تاع لك ليون. ومن بعد روحت هنا للجزائر، انا اللي روحت تسمى قعدت بلا اوراق وروحت، ومن بعد عاود درت demande. كي بعثت لل prud'hommes هي حولت لي ال pôle social، قعدوا يبعثوا لي يقولوا لي بعثت لنا الاوراق، بعثت لهم كامل، ومن بعد قالوا لي تجي تحضر عندك الشرع، انا ما نقدرش نروح. بصح هذا c'est le même cas كيما الاخ تاع ليون، كيف كيف معاها، donc باش المهم soit humanitaire. الله يجازيك، معليش نقطعك ولا خليك تكمل. شوف، كاينه حاجة نقولها لك، زعما نعطيك directement résumé شغل شوية بريسيتك. الا راك في l'Algérie ما تقدر تبروسيدي aucune démarche وما قادر تربح حتى حاجه، لازم تكون sur place en France. بالتالي نقولها لك، واحد ما يكذبش عليك، ni écrivain public. actuellement راك متواجد في فرنسا ولا متواجد في البلاد؟ اني في البلاد. ما تكونش في فرنسا والله حاجة ما ديرها. ماشي نقطعك لياس، mais sincère، تكون تجي ليا ما تجي ليا ما تجي ليا ما تجي ليا ما تولي تحاول. الانسان هذا هو كل يعني الحياة تاعو محاولات. بالك نزيد نسقسي انسان، بالك نقول منها في التالية، اقول لك من التالية، اي حاجة تكون عندك في فرنسا، ميراث، مشكله، شرع، اي حاجه، تشوف les parents، تشوف منا، دير منا، هما كيقولوا لك، يقول لك لازم تجي، رواح تحضر l'audience تاعك، ولا روح عندك l'héritage تاعك، ولا عندك ديك لازم لك، لازم تكون sur place en France، وماشي هما اللي يعاونوك باش يجيبوا لك فيزا باش توصل، ولا دير فيزا وتقول ما عطاوهانيش على خاطر دومونداو لي وندير الورقة تاع الشرح فيها. faites attention اخي الكريم. فهمتك خويا. وشي هو درت demande juridictionnelle، داروا لي محاميه وراني معاها en contact par email. هذه هي المعلومة اللي بغيت نبارطاجيها معاك، انه الانسان كيعود هنا يقدر يدير demande juridictionnelle، يديروا له محامي. oui، بارك الله فيك، oui، بارك الله فيك، oui، هذه ça باينه، c'est certainement هذه باينه، normal، ما كاين حتى problème. mais le problème كي دير حسابك تمشي دروك صاري له كيما انسان demandeur certificat nationalité hors la France، un avocat كلفو، بصح le résultat باش ياخذها ما ربي سبحانه. الله اعلم. بارك الله فيك. الله فيك، والله يجازيك والله. انا هذه المعلومة برك تاع انه انسان من بعيد يقدر يدير محامي برك، بغيت كيما نقولوا نضيفها لكم. يا خويا الله يكثر خيرك وفي ميزان حسناتك، وربي يحفظك والله. الله يحفظك، الله يرحم، الله يسهل الجميع. الله يرحم والديك ان شاء الله. الله يحفظك خويا. السلام عليكم. مع السلامه، بارك الله فيك، الله يجازيك.